السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوتيوب بتعلن خبر جديد إن شاء الله يتفعل على كل القنوات المفعلة للربح والمؤهلة للربح وغير المؤهلة للربح. ليه هو الخبر عبارة عن إيه؟ الخبر بيقول إن الفيديوهات القصيرة كل القنوات هتقدر تحقق ربح من خلالها، والربح ده هيكون بقيمة محددة من خلال اليوتيوب ب100 مليون دولار. 100 مليون دولار، وهتوزع على القنوات اللي هتنول المكافأة دي. ازاي هتجيلك المكافأة دي وازاي هتربح منها والنتيجة هتكون ازاي؟ ده اللي هنعرفه دلوقتي مع بعض بكل تفاصيله. المكافأة دي علشان تقدر توصل ليها وتجيلك المكافأة دي انك بترفع فيديوهات من الفيديوهات الشورتس تكون خاصة للمحتوى الخاص بتاعك، حصرية. ما تكونش انت جايب فيديوهات من مكان تاني، من التيك توك ذات علامة مائية وخلافه من المواضيع دي، وتضيفها على المحتوى. طيب اهم حاجة كمان ان انت لازم يكون عندك الاهلية للموضوع ده. ايه هي بقى الاهلية؟ الاهلية ان انت لازم يكون السن القانوني بتاعك متاح ليك انك تستخدم اليوتيوب. مطلوب منك انك طبعا عشان تطلب الميزة دي او تحقيق المكافأة دي لازم تدخل، تدخل او تربط، تعمل عملية ربط لحسابك بالادسنس، ويكون او الحساب الادسنس مربوط بالحساب البنكي علشان طريقة الدفعات اللي هتوصلك. طيب انا عشان اعمل ده هل لازم اكون انا قناتي مفعلة؟ لا، انت لازم تعمل التفعيل ده على القناة المفعلة المؤهلة للربح او غير المؤهلة للربح، يسمح لك في هذا الاجراء. تمام. المحتوى التاني ان انت عشان توصل للمعلومة دي او توصل للربح ده من خلال اليوتيوب، هوصل له ازاي او هعرف ازاي ان انا اخدت المكافأة دي او جات لي المكافأة دي؟ المهم في النقطة دي ان انت هتجيلك رسالة بصفة شهرية كل شهر. مثلا اذا كانت قناتك محققة الربح او ان هي وصلت ان هي توصل لنتيجة ان هي تاخد المكافأة، هتجيلك رسالة من اليوتيوب. الرسالة اللي هتوصلك دي من خلالها هتقدر تتبع الخطوات اللي احنا هنقول عليها. ان انت لازم اول حاجة مبدئيا جات لك الرسالة بتطلب الدفعة قبل يوم 25 في الشهر. لو تأخرت عن يوم 25 في الشهر بتكون الدفعة ملغية. الرسالة بتوصلك امتى؟ في أول الشهر، من يوم 8 ليوم 10. في أول 10 أيام من كل شهر توصلك الرسالة. في خلال ال10 أيام دول توصلك الرسالة. وصلتك الرسالة لازم تطلب الدفعة بتاعتك اللي جاتلك أو المكافأة اللي جاتلك قبل يوم 25 في الشهر. طلبت الرسالة، بتبدأ انت الدفعة تتحول لرصيدك، بتتحول للشهر اللي بعده، تدخل في حساب ادسنس، تستلمها في خلال من 21 ليوم 26 في الشهر. تمام. يبقى نشوف مع بعض كده المحتوى اللي احنا بنقول عليه او الفيديو اللي احنا بنقول عليه او المعلومة اللي احنا جايبينها ونشرحها. دلوقتي احنا قلنا قيمة المكافأة 100 مليون دولار امريكي، وهتوزع في خلال السنة اللي احنا فيها دي وسنة 22، سنة 21 وسنة 22. وهتجيلك على قناتك كل شهر رسالة على أساس أنت إذا نلت المكافأة ولا لأ. جاتلك الرسالة بتقدر تطلب الدفعة بتاعتك. طيب أنا هتجيلي المكافأة دي بناء على إيه؟ هتجيلي المكافأة دي بناء على أهلية القناة بتاعتي، على طريق المشاهدات اللي بتجيلي. ويا ترى بتختلف المعايير هنا والمقاييس، إن أنا لما تجيلي أرباح أو المكافأة هتجيلي على حسب المشاهدات اللي الناس بتشوفها لي من أي بلد ومن أي مكان. عشان كده لازم تفضل تعمل فيديوهات شورت، بس مش بكثرة. الكثرة منها مضرة للقناة، لكن انت تعمل فيديوهات شورت بطريقة كده مبسطة وسهلة. لازم يبقى عندك الفيديوهات الطويلة والفيديوهات القصيرة، ما تزيدش من دي، وخليك في المحتوى اللي هو خصوص بتاعك. آه، المهم كمان يا جماعة الخير ان انت ما تحطش فيديوهات تكون جايبها من مقاطع تانية خارجية او من مصادر خارجية وتستعملها على قناتك. لازم يكون المحتوى حصري، ولازم يكون ان انت مؤهل، ان انت مقيم في بلد فيها ميزة الفيديوهات الشورتس مفعلة.
ولازم يكون سنك القانوني ماشي مع الخطوات دي، او مقبول، سنك القانوني مقبول، او تاخد اذن من الوالدين ان انت الاب والام، اذا كان السن صغير فانت تقدر تاخد من الاذن من الوالد وبتسجل الاذن ده. ونشوف مع بعض كده بقية الفيديو مع بعض. هو بيقول لك يجب عليك الاستلام لما تكون انت مفعل قناتك على ميزة الادسنس. يبقى هنا تفعيل ميزة الادسنس على القنوات ملهاش علاقة إذا كانت قناتك مفعلة أو لا. إذا كانت مفعلة فأنت بالفعل مرتبط بأدسنس ومرتبط بحساب بنكي. إذا ما كانتش مفعلة فيبقى لازم تربط حساب بنكي وتربط أدسنس علشان تجيلك الدفعات. تمام. والموضوع ده بيتكرر بشكل شهري يا جماعة الخير، بيتكرر بشكل شهري. كل شهر هتجي، إذا كانت قناتك مؤهلة لأن هي تستلم المكافأة بتجيلك المكافأة وبتقدر تستلمها وبتقدر تحقق منها الربح. شكرا، أتمنى أن يكون الفيديو أفادكم.